هاي البوتيته اليوم المحرك مالتها وسخ ودهن، فاحنا شلون نوصل للاوساخ والدهن؟ بهاي الطريقه. باوع، نرش المحرك بايفل ايطالي، made in Italy، من عنده طبعا. البطل صور لي اياه، Mister Cleaner Pro. عيني، باوع عليه. رشه شامبو، هذا من التفحيط مالتها صاير اسود مطعم بزنجاري. احنا هسه ما نريد نسوي الفيديو ممل عليكم. رشينا هاي الصفحة ورشينا هذا ورشينا المحرك كله، وراح نرش شنو؟ مي. دقيقة واحدة ونرش مي. طبعا اكو ناس تستمتع تغسل المحرك، تستمتع استمتاع به، لان هو شنو؟ نظافة حلوة. بس طبعا مو اي محرك ينغسل، اكو محركات غير قابلة للغسل. نرجع ونعيد، اكو محركات غير قابلة للغسل واكو لا قابلة للغسل. هذا معليش تغسله عادي طبيعي. هسه اشوفكم الفارة اللي دا نشتغل بيها هماتينه. شوف القوة مالتها، ما شاء الله كلش راقية. شوف القوة مال الفارة، شوف التدفق مال المي 13 لتر. بعد 13 لتر مو شيء قليل ترى. هذا فيديو سريع للفارة ال 13 لتر والشامبو اليوريجيت فايفل الايطالي. شوف الاوساخ، شوف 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 شلون دا تنزل هاي كابتشينو. هاي الاوساخ والزنجار مال wheel كله نزل. احنا ما نريد نسوي فيديو ممل. شوف هذا، شوف شوف هذا ال tire شلون طلع اسود فحم. هسه تعال خلينا نشرح لهم على الملحقات اللي ويا الفارة. طبعا الصونده هاي مالت الاصليه تجي. باوع، عندك هذا البطل Mister Cleaner Pro يجيك وياها، عندك المسدس quick release منه و quick release منه، اكو تسحب وتقعد، وعندك الاربع نوزلات، وعندك الفارة العملاقة اللي هي هاي الفارة. صور لي كلها بالكامل منها والنوزلات مالتها. ها اكو فقره بعد، شوف الصونده مالتها شلون تجي، هذه شلون تكون طرية كلش. وهاي راح نكملها قدامكم بالفاره ال 13 لتر مي بالدقيقة. طبعا الفرع الاول بغداد كاظميه شارع 60، الفرع الثاني زيونه ساحة ميسلون قرب جامع محمد رسول الله. اخوان، هذا العرض سعره، هذا العرض كامل سعره ب 210,000. البطل ال Mister Cleaner Pro والشامبو البايفول الايطالي والفاره ال Mister Cleaner الاصلية والاربع نوزلات.